الخير وفاء. صباح الخير. واش راكي، ça va؟ لاباس. قولي لي كيفاش راكي تجوزي العيد هنايا مع صحاباتك؟ حالة نوضو نخرجو نلعبو، نجيو la police مدونا les cadeaux. والعيد الكبير جابوا لكم الكباش باش تذبحوهم؟ اه، جابونا. لعبتوا مع الكبش؟ اه، درنا له الحنة. ونحن هنا في مركز الطفولة المسعفة، كما جرت العادة لكل سنة، تتشرف مصالح قوات الشرطة بتقاسم فرحة الأطفال بعيد الأضحى المبارك. الامن الوطني اللي راهم معنا حاضرين اليوم باش يساعدونا و même temps باش يشاركوا الاطفال فرحه العيد معهم، وكذلك شكر الخالص لكل الناس اللي ساهموا وشاركوا، اللي خلاو هذا العيد تكون فرحه بالنسبة للاطفال بفضل الاضحيات اللي قدموهم للدراري، donc يعطيهم الصحة. Voilà، donc اجواء العيد راك تشوفي الاطفال راهم فرحانين. صحة عيدك، إن شاء الله تكونوا كل يوم بخير وأمن ونتمنى لكم بالخير. صحة عيدكم، صحة عيدكم، صحة عيدكم، صحة عيدكم، صحة عيدكم، كل عام انتم بخير، ان شاء الله قاع تجوزوا العيد مليح، عيد مبارك هذا العام ان شاء الله. هادو la police اللي جابونا les cadeaux، تهلاو فينا، جابونا الماكلة، كلش.